السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله بإذن الله هنعمل الفول المدمس لسحور رمضان. كل سنة وانتم طيبين. بإذن الله هنعمل الفول بطريقة سهلة وسريعة بإذن الله، ومش هتاخد معاكي اي وقت بأمر الله. اول حاجة هنسمي ونصلي على الرسول. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اول حاجة حطيت طبعا غسلت الفول كويس ونقيته من اي حاجة يعني بتكون فيه، وبعدين حطيته في حلة كبيرة. كيلو يعني من الفول. حطيته في حلة كبيرة وحطيت عليه مية من الكتل، وضفت عليه نص كوباية من الفول المدشوش، ونص كوباية من العدس الأصفر. غسلته كويس ونقيته برضو وحطيته عليه، وحطيت كمان ليمونة قطعتها نصين، وحطيت معلقة من البابريكا. طبعا انت بتحطي ميه بالزياده علشان خاطر مش كل شويه تزودي الفول وتعريه، لان لما انت بتعري الفول كل شويه بيسمر معاكي. فانت يعني الافضل ان انت ما تزودوش غير مره واحده. لما تتاكدي ان هو يعني ايه نشف من الميه بتاعته، تزودي له شويه ميه، ويكونوا برضو ايه ميه مغليه، تكونش ميه بارده، عشان الميه البارده بت بتخلي الفول يسمر. فطبعا انا هنا طبعا الفولة بسم الله ما شاء الله انتوا شفتوها، يعني زي الزبدة. وما خدتش يعني تقريبا كده، ما خدتش 4 ساعات على النار، على حسب برضو البوتاجاز بتاعك. انا حطيته طبعا على العين الكبيرة الاول، وبعد كده حطيته على العين الصغيرة ووطيت عليه، وتقريبا كده وقعد معايا زي 4 ساعات يعني. فهنا طبعا بوريكم بقى بعد الفول ما استوى معايا. هنعمل بقى طبق الفول الحلو اللي انتوا ايه بتاكلوه كده من العربية. الفول الحلو اللي الواحد كده مهما يعمل فول عنده ما بيحسش ان هو برضو نفس الطعم بتاع العربية. فان شاء الله يعني الطريقة ديت انا كلتها من عند الراجل يعني بتاع العربية، فانا ايه عجبني صراحة. فانا حتى سألته قال لي انا بحط كذا وكذا، بحط فلفل، بحط توم ني، بحط طماطم، واوقات بحط لو عندي جزر بحط، عندي خيار بحطه بقطعه صغير كده وابشر الجزر. الحاجات دي كلها طبعا بتدي طعم جميل للفول ونكهة حلوة. طبعا والليمون والزيت الحار والحاجات دي طبعا بتخلي الفول طعمه جميل، وبيبقى طعمه لذيذ، ما بتشبعيش منه. فانا حطيت على الفول زيت، وحطيت توم، وحطيت طماطم، وحطيت فلفل حامي، وحطيت كمون، وحطيت كزبرة، وحطيت ليمون، وطبعا الملح على حسب الرغبة بتاعتك. وفي الاخر خالص هحط الطحينة زي ما الراجل بيعمل بالظبط. وطبعا هيبقى فول طبعا انتي منقياه بايدك وغسلاه كويس، وضامنه نظافته، وضامنه يعني الفولة بتبقى يعني انت اللي عاملاها، فيعني بتاكليها وانت ايه مطمنة. وطبعا مفيش احلى من الحاجة اللي انت بتعمليها في البيت. مفيش يعني الحاجة اللي لما بتعمليها في البيت بتبقى طعمة وجميلة وفي نفس الوقت صحية عن اللي بره. متعرفيش برضو الأكل بتاع المطاعم والحاجات ديت، يعني الله أعلم بيهم، يعني بيغسلوا الحاجة كويس، بينضفوها، يعني ربنا يسهل لهم. برضو يعني برضو انت في البيت أفضل ان انت تعملي الحاجة في البيت يعني عندك. زي ما انتوا شفتوا انا حطيت طبعا اخر حاجة حطيت الطحينة. والفول طبعا اللي عندي هفضيه في اكياس، من اكياس التلاجة يعني. وطبعا هشيلهم يعني في الفريزر عشان رمضان. كل سنة وانتم طيبين. يا ريت لو لسه يعني معايا في الفيديو، ما تنسينيش بقى في اللايك وفي الشير وفي الاشتراك،
عشان يوصلك مني كل جديد ان شاء الله، يعني انزله باذن الله. وطبعا اللايك والاشتراك والشير بيخلي طبعا الكل يستفيد، فياريت ما تبخليش على اللايك يعني والاشتراك، عشان خاطر ايه الكل يعني يستفيد باذن الله. زي ما انتم شايفين الفولة ما شاء الله يعني شكلها تفتح النفس، اللون بتاعها حلو. آه، عملت لي الحمد لله كمية يعني كويسة تكفي برضو يعني تكفي الكيس. طبعا انا ممكن ما استعملهوش كله لان بيبقى فيه اكلات كتير. والسلام عليكم ورحمة